أهلا بكم أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة في هذا الفيديو الجديد. النهاردة إن شاء الله هنشرح على طول كده في Chapter 2 The Prisoner of Zenda، قصة سجين زندا. اللي متابع معانا عرفنا إن المرة اللي فاتت وصلنا لنهاية Chapter 1. عرفنا إن رودولف راسندل the confrontation المواجهة between رودولف راسندل and the king of روريتانيا، اللي هو رودولف راسندل والملك بتاع روريتانيا. عرفنا السربرايز اللي حصلت، المفاجأة والدهشة اللي حصلت when the king saw رودولف راسندل. كان في رياكشن، ردود أفعال من الاثنين. كان في رد فعل من رودولف راسندل ورد فعل من the king of روريتانيا اللي هو رودولف إلفبرج. رودولف إلفبرج stepped back in surprise، تراجع في دهشة. At the same time في نفس اللحظة رودولف راسندل gave out a loud cry، أعطى صيحة عالية because رودولف راسندل looked exactly like the king of روريتانيا، كان يشبه ملك روريتانيا بالضبط. ده اللي خلى الاثنين in surprise، في حالة دهشة. طيب اللي حصل بقى من بداية chapter 2 بيقول راسندل I was standing in front أو I was surprised، كنت مندهش to be standing in front of someone who looked exactly like me، كنت مندهش إن أنا شايف أو واقف قدام واحد يشبهني تماما اللي هو the king of روريتانيا. عشان كده they both stood in silence، both of them كلاهما stood in silence، وقفوا في صمت. Then رودولف راسندل bowed to him، انحنى له. And when he bowed to him the king started to speak، بدأ يتكلم. قال له ايه؟ مش كلم هو مباشرة، لكن قال لي سابت and فريدز، قال له Colonel فريدز who is this gentleman؟ أيها العقيد، وانت يا فريدز مين الراجل ده؟ who is this gentleman؟ رودولف راسندل بيقول I was about to answer، كنت على وشك أن أجيب. كان خلاص هيرد، يقول له أنا I am from England and my name is رودولف راسندل. I came from Britain to attend the coronation. لا ما لحقش يقول الكلام ده، راح كان سبت العقيد سبت began to talk to the king quietly، بدأ يتكلم مع الملك quietly بهدوء على جنب كده. طبعا انتوا عارفين هم قال له ايه، يعني اكيد قال له this man is from England and he came to see the coronation and his name is رودولف راسندل and he is from the راسندل family، من عيلة راسندل. طبعا عيلة راسندل انتوا عارفين في relation، علاقة between the راسندلز and the إلفبرجز، عيلة راسندل وعيلة إلفبرج اللي هم العيلة الملكة في روريتانيا. لما اتكلم معاه سبت بالكلام ده او قال له الكلام ده بكل هدوء، طبعا رودولف راسندل examined the king، فحص الملك وشاف ايه تفاصيله. طبعا بيقول he looked very like me، يشبهني تماما although there were some differences، كان في بعض الاختلافات. المرة اللي فاتت قال except for a centimeter or two، باستثناء سنتي او 2 we looked exactly the same، نشبه بعض تماما او زي بعض بالضبط. تمام. بيقول his mouth was perhaps less wide، فمه كان شوية ضيق شوية. and my face وش أنا بقى was a little bit thinner، يعني thinner أنحف شوية، يعني هو بوج الملك ضيق شوية ووشه هو رفيع شوية. but in most ways في معظم الأحوال we were identical بمعنى متماثلين، احنا الاثنين شكل بعض بالضبط. كان سبت stopped talking and the king suddenly began to laugh loudly، بدأ الملك يضحك بصوت عالي وبيقول ايه what would my brother Michael think if he saw us two together؟ تخيل يا سبت لو مايكل شافنا احنا الاثنين مع بعض in the coronation، في التتويج. راح فريدز قال له ايه؟ قال له سير I don't think it's a good idea، ما اعتقدش انها فكرة جيدة for Mr. راسندل to go to Strelsau now. انا لا اعتقد. طبعا هو الملك كان قبليها قال له ايه what's your name sir؟
ما اسمك يا سيدي؟ قال له the same as yours، نفس اسمك بالظبط. طبعا الكلام ده بعدين. قال له it's good to meet you cousin. you must forgive me، يعني جيد أن أراك ولازم تسامحني. if I seemed surprised، لو كنت أبدو مندهشا. it's not every day that you meet your cousin، مش كل يوم الواحد هيقابل حد his double. قال له بالتحديد his double، يعني شبيهه أو حد شبهه بالضبط. قال له I hope you are not angry، أأمل أن لا تغضب مني، معلش سامحني أو تزعل مني إن أنا شبهك. قال له whether I like it or not، سواء عجبني هذا أم لا. you can't help looking like me، فأنت أكيد شبهي، يعني ده لا محالة يعني إن أنت شبهي. anyway، على أي حال where are you traveling to؟ أنت رايح فين؟ قال له to Strelsow إلى Strelsow يا سيدي، to the coronation. راح زي ما قلنا سبت قال له هذه العبارة، قال له آسف فريدز، قال له I don't think it's a good idea for Mr. Rossendale to go to Strelsow now. أنا لا أعتقد أن فكرة جيدة للسيد راسندل أن يذهب إلى Strelsow now. Why؟ خدوا بالكم من الحتة دي مهمة جدا. People might mistake him for the king. نحفظ العبارة دي. People might mistake him for the king. People might mistake him for the king. الناس قد تخطئ بينه وبين الملك. And this would cause a lot of problems. ده هيسبب a lot of problems، مشاكل كتير. فلما قال له كده it's not a good idea for Mr. Rossendale to go to Strelsow now، ليست فكرة جيدة السيد راسندل أن يذهب إلى Strelsow now. راح الملك سأل What do you think سبت؟ إيه رأيك يا سبت؟ قال له I agree he mustn't go. أتفق مع فريدز، لا يجب أن يذهب. طبعا رودولف راسندل تفهم طبيعة المشكلة. قال له sir I understand the problem now، أنا فهمت طبيعة المشكلة الآن. and I'm going to leave Ruritania today، وأنا سأغادر روريتانيا اليوم، هسيبها النهاردة. خلاص. طبعا the king objected، اعترض على ده. ازاي يا راجل دي تيجي برضه؟ first you must have dinner with me، لازم تتعشى معايا. it's not every، قال له we must eat together، لازم ناكل النهارده مع بعض. it's not every day that you meet your cousin، مش كل يوم الواحد هيقابل حد يا راجل دي تيجي برضه، مش كل يوم الواحد هيقابل حد من ابناء عمومته او حد قريبه يعني. خلاص. سبت tried، حاول سبت to stop this، حاول يمنع الكلام ده. قال له remember sir we have an early start tomorrow، مش وقت عزومات الله يخليك. فاهمين؟ يعني ايه؟ هو عارف ان الملك لما بياكل الناس كلها عارفه ان the king was interested in hunting and good food، زي ما خدنا في chapter 1. كل الناس فاهمه ان الملك ده مهتم بحاجتين بس، ايه هما؟ hunting and good food، الصيد والطعام الجيد. همه الصيد والاكل. طبعا هنا بيعزم راسندل على الاكل، وسبت عارف ان هو لو عزم على الاكل هياكل كتير، وبكره عندهم كورونيشن تتويج. طبعا ده مصيبه، لو كان كتير بقى هيدخم وهينام ومش هيروح التتويج اصلا. فقال له remember sir remember sir we have an early start tomorrow، تذكر يا سيدي بكره هنبدا تتويج بدري. بكره في حفل التتويج، افتكر. راح هو قال له we can still have time we have time to eat well، لسه يا عم عندنا معاه وقت ناكل كويس. said the king. وقال له عبارة غريبة خالص، قال له good food is more important than sleep. يا عمي الأكل أهم من النوم. إيه الواد الغريب ده؟ good food is more important than sleep. now Mr. Rossendale زي ما قلنا من شوية قال له والآن يا سيد راسندل what's your first name؟ ما اسمك الأول؟ راح قال له إيه؟ the same as yours، زي اسمك بالضبط يا محاسن الصدف. يعني أول حاجة he looked exactly like him، شبهه بالضبط، وفي نفس الوقت he has the same name، نفس الاسم. فقال له the same as yours طبعا and both again. قال له come then cousin رودولف، تعال إذا يا ابن العم رودولف. I don't have a house here I don't have a house here، ما عنديش بيت هنا. مش معناها غلبان، ده ملك. but
I am staying in the house my brother uses for hunting. أنا مقيم في البيت اللي أخويا بيستخدمه للصيد. وبعد كده ابتدى يتفشخر شوية، أنا شايف كده يعني. قال له It's not the house that I am used to. طبعا ده مش البيت اللي أنا متعود عليه، أو the palace القصر اللي أنا متعود عليه. But it will do for a few days. بس هيقضي الغرض كام يوم. تمام؟ They walked for a half an hour, and when they reached the hunting lodge, لما وصلوا ال hunting lodge اللي هو بيت الصيد, Joseph, a gentleman أو a young man, was waiting for him. كان في انتظاره رجل شاب صغير كده اسمه جوزيف. Joseph was the king's servant. Joseph was the king's servant. خلي بالكم في chapter 1 شفنا يوهان was the duke's servant، خادم الأمير، لكن جوزيف the king's servant. في خادم تاني كان موجود، أو خادمة أخرى كانت موجودة في hunting lodge اللي هي يوهان's mother، أم يوهان. يبقى عندنا كام خادم في hunting lodge؟ 2. جوزيف the king's servant خادم الملك and يوهان's mother أم يوهان. خلاص؟ دي كانت برضو موجودة معاهم في hunting lodge. أول ما وصلوا على طول راح قال لجوزيف كده، قال له is dinner ready yet جوزيف؟ ها؟ العشاء جاهز يا جوزيف؟ قال له yes sir. And he led them to the dining room. اقتادهم إلى the dining room، غرفة تناول الطعام. And when they reached the dining room, Rodolphe Rassendyll saw a large table. شاف large table full of food. وراسندل بيعلق تعليق صريف بيقول إيه؟ The food was delicious. الأكل كان لذيذ. And I was hungry. وأنا كنت جعان. تخيلوا واحد جعان والأكل لذيذ، إيه اللي يحصل؟ بيقول I ate too much. كلت كتير جدا. فريدز حاول يذكر الملك بحاجة مهمة جدا. قال له خدوا بالكم، قال له the colonel and I have to leave here at 6 tomorrow morning. الملك العقيد وأنا، ده فريدز بيقول العقيد وأنا هنطلع من هنا الساعة 6 صباحا. And bring a group of guards. نحضر مجموعة من الحراس أو soldiers to take the king to، عشان ناخد الملك ونوديه على فين؟ to the station، المحطة. From the station he would take the train to Strelsow. هياخد القطار ويطلع على Strelsow. تمام زي الفل. طب ليه قال فريدز الكلام ده؟ To try to remind the king of the great coronation. عايز يفكره بالتتويج. بيقول له يعني خف الأكل، مش هينفع تاكل كل الأكل ده وانت بكره عندك تتويج واحنا نصحى بدري. عارفين الملك كان رد فعله ايه؟ قال له forget about these two men. سيبك من الاثنين دول. eat more cousin رودولف. كل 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 يا ايها يا ابن العم رودولف. طبعا راسندل continued to eat. استمر ياكل. and Joseph continued to bring more food. وجوزيف ابتدى أو استمر يحضر مزيد من الطعام. جوزيف يجيب وهم يأكلوا. After dinner بعد العشاء جوزيف brought them some cake. جاب لهم بعض الكيك وقال له كده I was told to bring you this at the end of your meal sir. لقد أخبرت أن أحضر لكم هذه في نهاية الوجبة يا سيدي. طيب مين اللي قال له يجيب الكلام ده؟ ديوك مايكل ordered Joseph، أمر جوزيف to bring some cake to the king after dinner. بعد العشاء يجيب له ايه؟ الكيك. تمام. نفذ الكلام ده جوزيف؟ طبعا جاب له الكيك وجه. عارفين رد فعل الملك؟ قال له well done مايكل، he knows me well. برافو يا واد يا مايكل، عارفني كويس. عارفني؟ عارفك ايه؟ gluttonous loves food، بيحب الاكل. عشان كده في سؤال حلو كنا بندرسه ايام بقى ما كان في creative questions، الاسئله الابداعيه.
وعرفنا ان او كنا بنقول ساعتها ان ديوك مايكل could make use of او make good use of استغل احسن استغلال the king's points of weakness. استغل ايه؟ نقاط ضعف الملك، او خلينا اقول the weak point of the king. نقطة ضعف الملك. ايه نقطة ضعف الملك؟ ان he likes food، بيحب الاكل. زي ما هنشوف دلوقتي ايه اللي حصل. تمام؟ قال له well done مايكل he knows me well. ودي عبارة قوية جدا. برافو يا مايكل، عارفني كويس. عارفك ايه؟ likes food، بيحب الاكل. فدخله من النقطة دي. طب يوصل له ازاي؟ يعرف يدخل له مثلا البايزون السم ازاي؟ في الاكل ده، لانه عارفه بيحب الاكل. تمام؟ بيقول راسندل I remember nothing، مش فاكر حاجه من الموضوع ده غير اني I said good night to them، قلت لهم تصبحوا على خير and went او في الاسليب، رحت في النوم. The next morning، تاني يوم الصبح بقى ايه اللي حصل؟ حصل حاجه غريبه خالص. رودولف راسندل wake up، صحي. His face was covered in water، وشه مليان ميه. ايه اللي حصل؟ سبت throw some water on رودولف راسندل's face، رمى او رشه بالميه. اول ما صحي قالوا this is not funny، كسر له كده. تخيل لما واحد نايم وانت ترش عليه ميه، قال له هذا الامر غير مرح او غير مضحك. قال له nothing else would make you get up today. It's 5 o'clock. مفيش حاجة تانية كان ممكن تصحيك، ده الساعة 5. قال له 5 o'clock but it's still early. الساعة 5 بس ده لسه بدري. راح فريدز قال له come with me راسندل، تعال معايا يا راسندل، تعال شوف المصيبة اللي احنا فيها. ايه المصيبة؟ He took his hand and went to the king's room. خده إلى غرفة الملك. He saw the king lying on the ground. شاف الملك مرمي على الأرض. His face was red، وشه محمر. And he was breathing heavily. يتنفس بصعوبة. راسندل bent down to feel his pulse. انحنى عشان يجس نبضه. His pulse was weak. النبض بتاعه كان ضعيف. راح راسندل قال عبارة حلوة. It must have been that cake that he ate last night. بس مفيش غيرها الكيكة اللي كلها امبارح. السؤال why did راسندل say this؟ Because he might have felt، ربما شعر the effect of the poison in his body. شعر بتأثير السم في جسمه. شعر بتأثير السم أو المخدر اللي كان محطوط له في الكيك في جسمه. But as he ate only one، لأنه أكل فقط كيكة واحدة أو كب كيك واحدة، أو the effect was little. التأثير كان يعني قليل. عشان كده he ate just one and this has less effect on him. But the king ate too much، كل كتير. So he lost consciousness، فقد الوعي أو fainted، أغمى عليه. طب نتصرف ازاي؟ طبعا كان في اقتراحات من سبت. فريدز بيقول we've been trying to wake him up for half an hour but we can't. بنحاول نصحيه لنا نص ساعة بس مش عارفين. ده فريدز بيقول كده. خلاص؟ راسندل سألهم سؤال. Do you think he was poisoned؟ تفتكروا اتسم؟ تفتكروا ان هو مسموم؟ راح سبت قال له خلي بالكم الحوار والاقتراحات اللي دارت في الجزئية دي. قال له we don't know but we must get a doctor. ما نعرفش، نجيب دكتور. ايه رأيكم اقتراح الدكتور ده ينفع؟ ما اعتقدش. ليه؟
قال له اول حاجه طبعا الرد على الاقتراح ده كان رد من فريدز، قال له there is no doctor for 15 kilometers. لا يوجد طبيب ولا على بعد 15 كيلومتر. and قال له عباره ظريفه زي ما بنقول بالعربي، ولا 1000 دكتور يفوقوه النهارده. and even 1000 doctor wouldn't make him better today. ولا 1000 دكتور يخلوه كويس او في حاله جيده اليوم. راح راسن قال له طب what about the coronation؟ طب نتصرف ازاي في التتويج؟ راح فريدز قال ايه؟ tell the people he is ill. خلاص نقول للناس ان هو مريض. راح قال له ايه؟ we must tell the people of Mauritania that he is ill. قال له if he is not crowned the سبت، لو ما اتوجش النهارده I don't think he will ever be king. لا أظن أنه سيصبح ملك مطلقا. راح راسن قال له why؟ طب ليه؟ قال له the whole country is waiting for him today. البلد كلها في انتظاره اليوم. most of the army too. معظم الجيش أيضا with Michael leading it، بقيادة مايكل. they won't be happy. لن يكونوا سعداء. راح فريدز اقترح اقتراح ثالث. ناخد بالنا ان السبت اقترح اقتراح وفريدز اقترح 2. فريدز قال له ايه؟ خلاص we must tell people what happened and make the most of it. tell the people what happened، نقول للناس اللي حصل and make the most of it، ونستغل هذا لمصلحتنا ونحسن استغلال الموقف لمصلحتنا. عارفين رد فعله قال له ايه؟ طبعا هو جاي خلاص، يعني جاي خلاص راح ينفذ الموضوع ده، راح يقول للناس اللي حصل. سبت stopped him، وقفه وسأله سؤال do you think he was poisoned؟ تفتكروا اتسم؟ قال yes I do. ايوه. طب who did it؟ طب مين عمل كده؟ رد عليه قال له it must have been Duke Michael. ما فيش غيره ديوك مايكل. ده فريدز اللي رد عليه، في غيره؟ هو زفت مايكل. خلاص. راح قال له yes he did it. ده سبت اللي أكد الكلام ده. yes he did this so that his brother cannot be crowned. ودي عبارة محورية. هو عمل كده عشان his brother would not be crowned أو cannot be crowned، حتى لا يتوج أخيه. وقال له you don't know that Duke do you؟ أنت ما تعرفوش يا راسندل، تعرفه؟ if Rodolph doesn't become king، لو رودولف إلفبرج doesn't become king، لو ما بقيش ملك، مايكل will take the crown، سيحصل مايكل على التاج. طبعا قعدوا في صمت، محدش اتكلم خالص. وبعديها راح سبت طلع بفكرة دي. I have an idea. استنى يا فريدز انت وراسندل، تهت ولقيناها. عندي فكرة. ايه الفكرة؟ It was lucky that we met you yesterday. تصدق احنا محظوظين ان قابلناك امبارح. It was lucky that we met you yesterday. Because ليه كانوا محظوظين ان قابلوه؟ Because you can go to Strelso to be crowned. اوبا، انت ممكن تروح ستريلسو لكي تتوج. راح قال لهم me that's impossible، انا مستحيل. طبعا بيقول الكلام ده وهو بيضحك زي ما انا بعمل معاكم كده. me that's impossible. people would realize that I'm not the real king. يا عم انت بتقول ايه؟ الناس اكيد هتعرف ان انا مش الملك. and don't forget that I am English. ما تنساش كمان ان انا انجليزي. ايه اللي بتقوله؟ الفكرة عجبت فريدز. قال له ايه؟ قال له it's easy to forget that. لا كان على اللغة دي سهلة. because your German is perfect. لأن الألمانية بتاعتك ممتازة. and if we dressed you in the king's clothes، لو لبسناك on different clothes، لو لبسناك ملابس مختلفة عن اللي أنت لابسها، يعني لبسك لبس الملك، no one would know، محدش يعرفك. راح قال له but the king would not forgive me if I، بس يا عم انت بتقول ايه؟ الملك عمره ما هيسامحني لو انا، وما كملش على فكره. if I ايه؟ تعالوا نكمل كده مع بعض. الملك مش هيسامحني لو انا
ممكن نقول if I took his place لو خدت مكانه. if I was crowned instead of him لو أنا اتوجت بدلا منه. أو if I went to the coronation instead of him لو أنا رحت التتويج بدلا منه. كل ده طبعا ينفع نكمل بالجزئية دي. سبت قال له our country needs this. يا عم أنت بتقول إيه؟ بلدنا في حاجة إلى هذا، دي اللي مصلحة البلد. our country needs this cried سبت. و standing up I walked around in silence طبعا تمشى في صمت. و بعدها راسندل realized that he had no choice. أدرك أن ليس لديه أي اختيار. راح قال له في الآخر ابتسم. إيه رأيك؟ very well I'll go. خلاص هروح. So راسندل agreed to راسندل وافق to personify the king يشخص أو يقوم بدور الملك or to take the rule or the rule of the king ياخذ دور الملك أو to be crowned يتوج instead of the king. طبعا طولت عليكم صح؟ خلاص أنا أوقف لحد هنا. أتمنى الفيديو يكون عجبكم. يا ريت ما تجلوش الفيديو. اللي ما اشتركش في القناه يشترك. استنوني في الحلقه القادمه ان شاء الله. خلال هذا الاسبوع هنزل لكم باقي شابتر 2 وان شاء الله جاري رفع حلقات اليونتس اللي فاتت جرامر ريبورتد سبيتش وجرامر اف ان شاء الله. وخلال الاسبوع ده باذن الله هنزل لكم كذا حلقه. استنونا. ربنا معاكم. باي باي.